أرقام خرافية للأهلي في كأس العالم للأندية. 48 ساعة بتفصلنا عن انطلاق بطولة كأس العالم للأندية اللي هتتلعب في المغرب في الفترة من 1 حتى 11 فبراير بمشاركة النادي الأهلي ممثل القارة الإفريقية. بعثة الفريق الأول لكرة القدم بالأهلي سافرت النهاردة المغرب من أجل الدخول في معسكر مغلق استعدادا لمشاركة بطولة كأس العالم للأندية اللي هتتلعب الأربعاء الجاي. بعثة النادي الأهلي طارت للمغرب برئاسة محمود الخطيب رئيس النادي على متن طائرة خاصة، والبعثة بتضم خالد مرتجي أمين الصندوق كمنسق عام، ومحمد شوقي عضو مجلس الإدارة، وعدل القيعي رئيس شركة الكرة بجانب الجهاز الفني والإداري واللاعبين. الأهلي بيشارك في كأس العالم للأندية 2023 للمرة الثامنة في تاريخه والثالثة على التوالي، وشارك المارد الأحمر في 7 نسخ قبل كده عام 2005 و2006 و2008 و2012 و2013 وأخيرا 2020 و2021. منذ انطلاق النسخة الأولى لكأس العالم للأندية اللي بدأت عام 2000 شارك 67 فريق في البطولة، وصاحب أعلى نسبة مشاركة أوكلاند سيتي برصيد 10 مرات، ويأتي خلفه الأهلي بواقع 8 مرات، وريال مدريد 7 مرات. الأهلي هيلاعب أوكلاند سيتي يوم الأربعاء الجاي 1 فبراير في تمام الساعة 9 بتوقيت القاهرة، والعاشرة مساء بتوقيت مكة المكرمة والدوحة، والثامنة مساء بتوقيت الرباط. لو اتكلمنا عن أرقام الأهلي في تاريخ كأس العالم للأندية هنلاقي شارك في 7 نسخ مونديال قبل كده، وحقق خلالهم نتائج وأرقام مميزة، حيث حقق المارد الأحمر الميدالية البرونزية في 3 مرات قبل كده. النادي الأهلي ثالث أندية العالم صعودا لمنصة التتويج بالميداليات بعد ريال مدريد الحاصل على 4 ميداليات ذهبية، وبرشلونة الحاصل على 3 ذهبيات وفضية، والأهلي الحاصل على 3 ميداليات برونزية. وكتب النادي الأهلي اسمه بحروف من ذهب خلال مشاركات كأس العالم للأندية لما حقق الميدالية البرونزية في 3 نسخ في سنة 2006 2021 2022 ليصبح أكثر فريق في تاريخ المونديال يحصد الميدالية البرونزية. الأكثر مشاركة مع الأهلي ببطولات كأس العالم للأندية كان محمد أبو تريكة ووائل جمعة برصيد 11 مرة، والهداف التاريخي للنادي الأهلي ببطولات كأس العالم للأندية هو محمد أبو تريكة برصيد 4 أهداف. النادي الأهلي هو ثالث أكثر الأندية فوزا بالمباريات في كأس العالم للأندية، وده طبعا بعد ريال مدريد الأسباني اللي كسب 10 مرات وبرشلونة الأسباني اللي كسب 7 مرات. الجماهير المصرية والعربية بتساند الأهلي في البطولة وبتتمنى أن رصيد المارد الأحمر من الإنجازات يزيد. وفي نهاية حلقتنا عندنا سؤال: من وجهة نظرك شايف أن الأهلي قادر يحصل على ميدالية رابعة خلال البطولة دي ولا لأ؟ مستنيين توقعاتكم في تعليقات، وما تنسوش تتابعونا على الفيسبوك وتيك توك باسم المصطبة، ولو بتشوف الحلقة دي على اليوتيوب اعملوا لنا سبسكرايب وشير للفيديو. كان معاكم أحمد سيد.